السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل ايه؟ هنعمل طاجن المكرونة بالكفتة، هنقدمها على الفطار. واحنا طبعا دي عملناها قبل كده، اللي هو الجلاش. طبعا دي مصورة في القناة، بتبقى احلى صينية جلاش. طبعا بنمشي على الفيديو بالطريقة كده تبقى تطلع جميلة جدا وماهيش معجنة زي ما احنا شايفين. بسم الله ما شاء الله. ويلا بينا على شرح الفيديو. عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده بقى انا ايه؟ عندي نص كيلو لحمة، وعندي هنا بهارات كفتة، وعندي هنا ملح فلفل. بس هحط وكده عاملة ايه؟ بصلة. هنحط الملح والفلفل والبهارات. هنعمل النهارده أكلة جميلة جدا. هنعمل النهارده ايه؟ مكعبات اللحمة وفي المكرونة في البرام. هنمشي مع بعض كده خطوة خطوة كده. طبعا عندي هنا المكرونة اهي. بحب افضل اجيب الملكه جميله جدا. ما بتعجنش، حلوه. والمكرونه النهارده احنا هنسلقها نص سلقه، يعني مش السلقه الجامده، لا، هي مش السلقه اللي هي ان انت تسويها، لا، احنا هنسلقها نص سلقه عشان هنحطها في البرام مع الصلص. وهنعمل دلوقتي يعني هنمشي مع الفيديو كده خطوه خطوه. احنا كده حطينا البهارات اهي، وهنعمل مكعبات اللحمه. يعني هنعملها ايه؟ زي المكعبات كده، كور كده، هنعملها كور. بس الاول هنخلط كله مع بعض كده، وهنعملها كور ونحطها كده ايه في الطبق. هنحطها في الطبق، وبعد كده هنعمل صلصه وهنعمل مكرونه، وهيبقى احلى فيديو ان شاء الله. كده عملتها مكعبات اهي زي ما احنا شايفين الشكل. هنقوم بقى نسلق المكرونه، وبعد كده ايه؟ هنحطها في المقلايه، ناخدها كده ايه، تصدع كده نص تقليه، يعني ما تقلهاش قوي. وهنشوف مع بعض هنعمل ايه. هنا ميه المكرونه اهي، وهنا على العين دي الصلصه بنسيبها تغلي وتتسبك. طبعا زي ما احنا شايفين كده المكرونه انا مش عايزاها تستوى قوي، لا، انا عايزاها يعني نص سلقه عشان ما تعجنش. طبعا هنا زي ما احنا شايفين كده اللحمه، يعني انا معصجاها حاجات بسيطه جدا على البوتاجاز. وهنا الصلصه كده جاهزه اهي. وهنا المكرونه، اهم حاجه المكرونه يعني ما تكونش مستويه، يعني شايفينها عامله ازاي؟ ما تكونش مستويه، تكون نص تسويه عشان ما تعجنش منك في البرام. وطبعا انا حضرت البرام. طبعا كده الصلصه لازم الاول على المكرونه زي ما انتم شايفين. طبعا الملح طبعا حسب الملح ايه اللي انت عايزاه. وهنقلب كده الملح اهو كله في بعض زي ما احنا شايفين. انا بحبها الحمار دي، يعني لا صلصه كتير ولا صلصه قليله، في المعقول. طبعا هنا البرام انا دهنته زي ما انا شايفه كده. غير كده البرام ده عندي والله بقاله اكتر من 7 سنين. ليه بقى محافظه عليه؟ لان انا اول ما اشتريته يعني جبت كده بوله كبيره، حطيت فيها ميه، ونقعت البرام ده يوم بحاله، يعني ليله بحالها في الميه. وقمت الصبح نشفته جدا، وحطيت فيه يعني كميه زيت صغيره، ورحت مدخلاه الفرن. ورحت بعد كده مطلعاه بعد ما برد، غسلته الغسله. ويعني الناس اللي بتشتكي وتقول لك لا ده البرام بيفرقع ومش بيفرقع، لا، حسب ما انت في الاول هتعمليه. فيا ريت تعمليها على النظام اللي انا بقول لك عليه دون. الطريقه دي هيخلي البرام هيعيش معاك العمر كله. طبعا انا نزلت الكرات اللحمه تحت اهي، فتحت البرام على طول، هي اول طبقه عملتها المره دي كرات كده جميله. وبعد كده هنكب عليها كميه المكرونه اللي انت عايزاها. كده عملت المكرونه عليها زي ما احنا شايفين كده. هنسويها ونضغطها، هنضغطها ضغط عليها كده جامد كده. والله بتبقى ايه يعني اكله في رمضان على الفطار، بتبقى جميله. طبعا انا عامله جنبها صينيه جلاش. طبعا عشان قلت لكم الطريقه بتاعت الجلاش قبل كده وتلاقوها على القناه، فما رضيتش اوريكم ايه الطريقه النهارده، لان انا عاملاها ايه على القناه قبل كده. انما الاكله دي لسه يعني ايه اللي هي الكرات وكده، كرات اللحمه لسه عاملاها ايه جديده. فقلنا نعمل جنبها صينيه جلاش. وطبعا هوريها لكم طبعا صينيه الجلاش بعد ما تخلص. دي هنحطها ايه، هنغطيها بفايبر، وبعد كده هندخلها ايه الفرن، وهنوريها لكم بعد ما تخلص ان شاء الله. بس لازم تضغطيها كده وتسويها. وبعد كده هنعملها ايه
اهي زي ما انتم شايفين المنظر كده، بسم الله ما شاء الله. وطريقه البرام اللي بقولك عليها يعني اعمليها ومش هتندمي، هتلاقي البرام يقعد معاكي سنين طويله جدا طول ما انت عملت الطريقه بتاعته صح. انما تجيبيه من عند البياع تقوم تطبخي فيه، تغسلي وتطبخي فيه، لا ده ممكن يفرقع من اول طبخه. انما كده هيعيش معاكي وهيبقى جميل جدا. انا شايفين المكرونه، انا بحب افضل المكرونه القلم، بتبقى جميله جدا، بحبها في الطبيخ جدا، بحبها في الطبيخ جدا، بتبقى حلوه سواء البشاميل او برام. وبحب بصراحه الملكه، لان الملكه ما بتعجنش، وزي ما انتم شايفين الحبايه بحبايتها اهي، بسم الله ما شاء الله عليها. وهوريها لكم ان شاء الله بعد ايه ما تخلص في الفرن. حبايب قلبي اكون خلصت احلى طاجن مكرونه بالكفته، جميله جدا وبنحبها كده. انا بحبها متحمره كده، لو طلعت لقلم التحمير ده والله ما بحبهاش، بحبها كده وزي ما احنا شايفين بسم الله ما شاء الله، زي ما احنا شايفين بسم الله ما شاء الله. وكمان صينيه الجلاش اللي اتعملت معاها بسم الله ما شاء الله، احلى جلاش وكلنا عارفين الطريقه زي ما احنا شايفينها كده. اللهم صل على النبي، بسم الله ما شاء الله. شايفين التحمير والجمال. واشوفكم ان شاء الله كده في فيديو اخر من مطبخنا الشعبي.